وجودكم وجود الدكتورة عصمت النهارده يعني يوم تكريم في المشوار عطاء كبير جدا الدكتورة عصمت قامت بيه، وده يعني تكريم بسيط من قسم الصدر الأستاذة عظيمة أفنت حياتها في قسم الصدر وفي علاج المرضى وفي الاهتمام بالمرضى من النواحي الاجتماعية ومن النواحي المادية ومن النواحي الصحية، يعني كذا ناحية كانت بتقوم بالرعاية فيهم للمرضى. هنبتدي في البداية توك كان فيه الدكتورة أماني عن السي او بي دي كيس بريزنتيشن. طبعا بالنيابة عني وعن اسم الصدر نشكر فضيلة الدكتور برضه وأسامة دانون وياسمين على التواجد ودعمهم للتكريم. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني الحقيقه هو النهارده فعلا يوم انا حاسه فيه ان هو يوم فرح وسعاده بتكريم يعني من احسن الاساتذه في القصر العيني ويمكن على مستوى مصر كمان الاستاذه الدكتوره عصمت، ويعني وشرفني طبعا ان انا اقول المحاضره وسط اساتذتي، وبرحب بالاستاذ الدكتور عمر سليمان، الاستاذ الدكتور احمد الحديدي، الاستاذ الدكتور ايمن سالم، الاستاذ الدكتور علاء شلبي، الاستاذ الدكتور احمد الحسيني، الاستاذه الدكتوره رندا. يعني احنا تلمذنا وزميلي طبعا ودفعتي ومبسوطه كمان ان انا اكون وسط اليونج ان شاء الله كامينج جنريشن اللي هي هتاخد المسيره والليد بعد كده ان شاء الله. ده هو ولا انت؟ لا خلاص يا ريم انا باينه مع الكبار. النهارده ان شاء الله هنتكلم على حاجه بسيطه عن السي او بي دي كيس برزنتيشن. هو ان شاء الله مش هنتعطل خالص، وبنشكر طبعا دكتور اسامه لانه عمل مجهود. هو هيشتغل كده بس هو يعني اتفق بس حاجه. لا خالص انا كنت عايزاه يشتغل عشان هم يشوفوا. بياخد ثواني بياخد ثواني بس على ثواني. نشوفها فين عشان هم كلهم يشوفوا. خلي لي اللابتوب هنا زي ما تحب. خلاص انا هقف في الوسط بقى مش هتحرك. انا هقلب بقى. اشيل لك الكرسي ده؟ انا عشان انا كده خليكي ممكن اخلي دارش على الشاشه اللابتوب وانت خليك ناحيه السكرين. يبقى مفيش بريزنتر يا جماعه؟ نسيته. لو حد معايا انا معايا بس الحجاره خليكي هنا احسن. خلاص لا مفيش مشكله. خلاص ده كده كويس قوي. خلاص ان شاء الله. تعليمات يا دكتوره. The 65-year-old male came to the emergency room complaining of shortness of breath. He noted that over the last 2 to 3 years he had a gradual worsening and shortness of breath. It has also been acutely worse. ده مش كونفرنس يا جماعه. ده حد قصدك استفسار. لو عايز تعرف الترابيزه قرب. لا هي انا بس وانا ماشي. لا ماشي مش مشكله. رماني في الانجليزي. محدش قصد حاجه يا اماني. ايه والله مش هزود. كل ممكن تقولي شكرا. الله يخليك يا يلا كده تمام، بس لو في اضاءه ممكن نفكر قدام. اتفضل. انا بقيت اسمي تمام. A 65-year-old male came to the emergency room complaining of shortness of breath. He noticed من 2 3 عنده gradual worsening of his shortness of breath.
In the last week الورسنج زاد بقى عنده productive cough وتشينج في الاماونت والcolor و on questioning he relieved that the cough almost every morning as well as he has been from 4 to 5 years ago. Current presentation, cough is now productive, a yellowish brownish sputum, he has no chest pain, fever, chills or night sweats, no history of edema, he has no family history of similar chest problem, he is hypertensive and receiving treatment. 4 years ago he was a cigarette smoker and he was since then he stopped smoking from 4 years ago علشان كان عنده chronic cough ده والminimal dyspnea on exertion that did not really interfere with his work. He visited an internal medicine مش just a consultant قال له والله يعني with similar symptoms وفي last year راح he has been hospitalized due to the excessive amount of cough. So is it a chronic bronchitis, asthma, COPD, ACUS? What's the commonest of these? هي diagnosis of COPD ويمكن دي أهم حاجة احنا محتاجينها جدا إن احنا diagnose the patient of COPD. Symptoms suggestive of COPD, risk factors, spirometry to confirm FEV1 على FEBC أقل من 70%. وأنا I think إن هي دي الحتة اللي احنا we are missing في الكلينيكال براكتس بتاعنا إن احنا diagnose. طب الاسسمنت بتاعنا is it يعني why we think ان هم غيروا الجولد كلاسيفيكيشن علشان اعمل من جولد 2016 لجولد 2017. احنا كلنا عارفين الاي بي سي دي هم كل اللي غيروه قالوا والله يا جماعه احنا هنشيل الاف اي دي 1 كبارامترز ان احنا نقيس بيه سيفيريتي اوف كرونيك اوبستراكتيف ايرواي ديزيز. قالوا هنشيل البارامتر ده لثلاث حاجات، اولا هو ليه علاقه بالبروجنوزس بس ملوش قوي علاقه بالتريتمنت ولا بالسيمتومز ولا بالاكزازربيشن، عشان كده سالوها. صعب ان انا كدكتور اقعد احسب له هو سيمتوماتيك ولا لا، عنده اكزازربيشن ولا لا، والاف اي دي 1 كمان بتاعته. According to our patient اللي هو كان عنده exacerbation the last year و this year كمان عنده increased production of cough وهو السيمتومز بتاعته مش جامده جدا فبروبلي هيبقى جروب سي. So regarding the patient condition since 2 years he could be classified لو الدكتور الانترنال ميديسن ده عمل له spirometry he could be classified into gold C. دكتورة أمانى. في بوينتر مش سايد تشينجر لو it helps. It helps. It's okay. We are doing fine. Regarding that, the patient 2 years ago, what was his treatment option? Short-acting beta-2 agonist, نحط له لابا اي سي اس سايد. ستيتش ايه ولا سي؟ سي، قلنا سي بالظبط كده، قلنا تركيز. سي قلنا اكزازربيتر بقى والسيمتومز نوت فريكوينت. طب هو 2 years ago, what was your choice of treatment? سابا ولا ساما، لابا اي سي اس سايفيلين، لابا ولا لاما، بلس لاما ولا لاما بلس لاما بلس اي سي اس. What was the best of his يعني best choice؟ الحقيقه في الجولد بقى 2017 طلعوا لنا كده بحاجات قالوا لنا والله ان الكومباينيشن اولا لابا لاما هم الاساس بتاع التريتمنت بتاع موست اوف سي او بي دي جروب A وبي وسي. كمان قالوا ان الديوال برونكو دايلاتيشن ابتديها في الناس الاغلب اللي هي جروب بي، لان اكشولي معظم الناس اللي هنشوفهم هيكونوا جروب بي اللي هم سيمتوماتيك ومش اكزازربيتور قوي، لكن وكمان في الناس اللي هم سي اللي هم مش سيمتوماتيك واكزازربيتور انا هبتدي بلابا لاما and if it is not improved then I will go to ICS. لو هم انا ابتديت بدول او هم كلاس دي من الاول اللي هم سيمتوماتيك اكزازربيتور I am justified to put ICS من الاول وكونسيدر كمان ان انا احط ماكرولايتس كونسيدر روفليوماست. الحقيقه الراجل ده ما كانش تريتد كده خالص، ده ستارتد شورت اكتنج بيتا 2 اجونست وكريليفر وكان دايما الميديكيشن بتاعته كان هو انتي هايبرتنسيف كان على اي سي انهبيتور واتعمل له سبايرومتري لقوا الاف اي في 1 بتاعته 53%. طب هم على اساس ايه قالوا لنا يا جماعه والله لابا لاما ديوال برونكو دايلاتيشن؟ الحقيقه في ستادي كده اسمها تشاين ستادي اتنشرت في الار اس 2013 قال لك الديوال برونكو دايلاتيشن with glycopyrronium انديكاترول فيرسس سنجل برونكو دايليتد ثيرابي لقوا انها حسنت كل البارامتر بتاعتنا اللي هي حسنت الفانكشن ان كومباريزن للمونو كومبوننت اللي هو زي مثلا التايتروبيوم او الانديكاترول لوحده او بلاسيبو لوحده. هم بصوا على اللنج فانكشن، بصوا على الديسنيا اللي هي السيمتوماتولوجي بتاعنا، وجدوا برضو ان هي ان كومباريزن لسنجل برونكو دايليتر هي شي از دوينج ا جريتر ريزلت. يبقى دي هو البرونكو دايلاتيشن والحقيقه معظم الديزيزز دلوقتي بتعمل كده. كمان السبارك ستادي قالت لا والله ده كمان بيقلل نسبه الاكزازربيشن، يعني لو العيان ده المفترض انه ابتدى بالديوال برونكو دايليتر احسن كان الاكزازربيتر بتاعته هتقل. اون اكزامينيشن الراجل ده كان جاي بحراره 38
وكان الضغط 140/90 وكان قاعد ليننج فورورد وتاكيبنينج وعنده increase amount working accessory muscle of respiration. هو السؤال is my patient in acute exacerbation of COPD؟ Yes, he is coming in acute exacerbation of COPD لأن الديفينيشن الحقيقة بالRS 2017 هو increased symptom dyspnea cough sputum production sputum virulence تخلي الدكتور يضطر إن هو يغير العلاج بتاعه. Why exacerbation are important؟ عندها negative impact on the life, accelerated disease progression, hospital admission and mortality. العيان ده دخل بان هو COPD exacerbation وهم دلوقتي بيكلاسيفاي ال COPD exacerbation into mild, moderate and severe علشان التريتمنت بتاعها ممكن المايل ده ممكن ازود الشورت اكتنج اجونست. المانجمنت اوف ذا exacerbation احنا كلنا ده عارفينه وقال لك بس كونسيدر الحاجه الجديده كونسيدر ذا يوز اوف ذا لابا وين ذا بيشنت از ستابلايز. يعني بسرعه نبتدي ده لونج اكتنج بيتا 2 اجونست وانس هيز. الحقيقه 2017 كان في شويه كويشنز كده تو بي انسرد. هل الاورال كورتيكوستيرويد نقدر نستخدمها في المايلد اكسازربيشن؟ هل الانتيبيوتكس الفيرست تشويس في الاكسازربيشن بتاعت السي او بي دي؟ هل الكورتيكوستيرويد اورال وسيستميك هم زي بعض ولا لا؟ should I use non invasive ventilation على طول؟ should I use a home based management program على طول ولا لا؟ واخر سؤال pulmonary rehab نبتديها امتى؟ الحقيقه قال لك انت استخدم اورال كورتيكوستيرويد you can use it there is no ده الجايد لاينز بتقول لغايه 14 في الامبلاتري. قال لك الانترافينوس والاورال كورتيكوستيرويد في الاكسازربيشن ار ذا سيم. قالوا يا جماعه الفيرست تشويس بتاعنا ان اي في في كل العيانين جايين هايبركابنيك او اكيوت اون توبيك كرونيك ريسبيراتوري فيلير. الجديد الحقيقه وده اللي يمكن الدكتوره عصمت ساعدتنا جدا ان احنا نابلاي اللي هو الهوم بيز مانجمنت اللي هو العيان بتاعك الاكيوت اكسازربيشن في السي او بي دي ويمكن كل المدرسين المساعدين والنواب والرعايه كلها عارفه العيان بيبقى قاعد واحنا خلاص نورمال بي اتش وما بقيناش على الان اي في والعيان محتاج اوكسجين كونسنتريتور ومش عارفين نخرج العيان. والحقيقه انا بقى يعني بصفه خاصه يعني ان احنا في وحده الانتنسيف كير برئاسه الاستاذ الدكتور احمد الحديدي الدكتوره عصمت قدمت لنا خدمه جامده جدا ان احنا وي تراي تو ديسشارج اور ذيس بيشنت بالنظام اللي هي عاملاه بتاع بروفايدنج اوكسجين كونسنتريتورز. 2017 بيقول لك العيان بتاعك اللي هو وانس هي از ستيبل اعمل هوم بيز مانجمنت طلعه على اوكسجين ثيرابي لان هو هي ويل امبروف. pulmonary ريهاب قال لك ما تبتديهوش وهو عندك في المستشفى استنى 3 أسابيع بعد ما يخلص الاكسازربيشن وعلشان لقوا ان المورتاليتي ممكن تزيد شويه لو انا initiating البلمونري ريهاب during the exacerbation. طيب why exacerbation I need to stop عشان بتاثر على quality of life symptoms increase mortality accelerated decline lung function وما بيرجعش الفانكشن تاني للنورمال. طيب how I prevent my exacerbation non-pharmacological approach vaccination الفلو فاكسين النيوموكوكال smoking cessation ده non-pharmacological approach. طيب pulmonary rehab بتحسن الفانكشن بتحسن الاكسرسايز توليرنس بتحسن الموربيديتي والمورتاليتي وبتقلل الري ادميشن لانه always mobilize your patient. طب is there a treatment ان انا ممكن اقلل بيه الاكسربيشن pharmacological treatment؟ الحقيقه الفليم ستادي دي اتنشرت في نيو انجلاند اوف جورنال وقالوا دي من اقوى الاستادي اللي اتعملت وهو على اساسها كل الدول برونكو دايلاتيشن اللي هتنزل اعتمدت على الاستادي دي اللي هي اندوكادرول كلاسيفارونيوم فيرسس سالميترول فلوتيكازون لان هم كانوا يعني عندهم جد او شجعان شويه ان هم يقارنوا بالانهيلد ستيرويد اللي هي انتي انفلاماتوري ووجدوا الحقيقه ان هي في كل العيانين بتوع السي دي هتقلل الريسك اوف اكسازربيشن بنسبه 16%، الناس المودريت والسيفير 22%، السيفير كيسز 90% ريسك ريدكشن. وقالوا والله احنا على الاساس ده عيانين السي او بي دي واللي احنا متاكدين ان هم سي او بي دي انا اي دونت نيد مدام كلاس A كلاس بي وسي انا اي ستارت وذ ديول برونكو دايليتشن اكشن وهتقلل نسبه الاكسازربيشن بالعكس ده يمكن الانهيد ستيرويد يكون ليها سايد افكت اكتر. طيب الحقيقه الاستادي دي لفتت نظرنا لحاجه ثانيه لان يمكن الفينوتايبس اوف سي او بي دي مين العيان اللي ممكن يستفيد بالاي سي اس؟ قالوا هل احنا عندنا كات بوينت للايزينوفيلز؟ هل الناس اللي عندهم ايزينوفيل اكتر من 2% ممكن يستفيدوا من الاي سي اس ولا لا؟ هم الاستادي دي عملت بس هايلايت ليها وقالت احنا محتاجين further studies عشان اعرف فينوتايب في السي او بي دي اللي ممكن يستفيد فعلا من الانهيلد كورتيكوستيرويدز.